النهارده بقى هنعمل وصفة برجر حلوة قوي زي المطاعم بالظبط، بس بطريقة حلوة وسهلة واحلى كمان من المطعم. اول حاجة انا هجيب الطماطم هقطعها شرايح بالشكل ده، وبعد بقى اما خلاص اقطع بقى الطماطم بقى بتاعتي. لو عايزين طبعا تقطعوا بصل كمان معاها يعني براحتكم، بس مش كل الناس بتحب البصل، يعني ممكن حسب الرغبة اللي انتوا بتحبوها ايه تحطوه جوه السندوتش عادي. هنا بقى جبت اللحمة المفرومة، حطيت معلقة كبيرة من المستردة، وبعد كده هحط معلقه كبيره من الباربيكيو صوص. والباربيكيو صوص هنا هيخلي فيه طعم تدخين كده حلو قوي للبرجر. ودي بهارات جاهزه انا جايباها من عند اي سوبر ماركت، عند اي عطار هتلاقوها. وبعد كده هفضل بقى اقلب بقى الخليط ده كله مع بعض لحد ما اتاكد خلاص ان المستردة والباربيكيو دخلوا بقى في اللحمه خلاص. هنا بقى دي التكايه بقى اللي انتوا هتعملوها، هتدي طعم البرجر زي بره بالظبط، وهيخليه محتفظ بالميه بتاعته، يعني مش هينزل بقى كل الصوص بتاعه كده، لا. يعني انا هنا حطيت العيش مع شويه لبن. اي عيش قديم عندكم مش محتاجينه، عيش فينو، عيش كايزر، يعني ممكن تستخدموه. وافضل بقى احط العيش بقى لحد ما يشرب من اللبن، وافضل بقى يعني اعمله بالشوكه لحد ما يبقى زي المعجون كده. هنزل بقى بالعيش بتاعي بقى في البرجر اللي انا عملته. والخطوه دي صدقوني هتخلي البرجر كده هيبقى جوسي كده، مش هيبقى منزل كل الميه بتاعته، لا هيبقى حلو. جربوها وصدقوني هتلاقوا فرق فعلا في طعم البرجر. بعد كده افضل اقلب بقى لحد ما اتاكد ان العيش خلاص يعني ما بقاش موجود كده، خلاص اتقلب كده مع البرجر. دلوقتي بقى انا هجيب طاسه على النار واحط فيها زبده. وهنا البرجر انا عملته بايدي، يعني انا ما استنيتش ان انا اعمله بالمكنه بتاعه البرجر، لا. عندكم غطا برطمان ممكن تستخدموه، بس انا هنا عملته بايدي يعني. وبعد كده بقى الجبنه، اي جبنه انتوا بتحبوها، لو عايزين جبنه بس بتاعه البرجر تمام. انا هنا كان عندي جبنه شيدر اللي هي الحمراء مع جبنه اللي هي بتاعه البرجر، حطيت كله مع بعض. وبعد كده دخلته الميكرويف لحد ما يعني ساحت كده شويه، بس ما تستنوش انها تسيح خالص، يعني تسيح كده شويه بس بسيطه. بعد كده انا جبت الطاسه اللي انا كنت عامله فيها البرجر، حطيت فيها العيش بتاعي لحد بس ما ياخد كده زي تشويحه كده بسيطه، لون كده خفيف. وبعد كده جبت بقى الصوص بتاعي ده، صوص اللي هو بيك تيستي بيتباع عادي في السوبر ماركت، وحطيت شويه. بعد كده حطيت الخس. هنا بقى انتوا بتحطوا اي حاجه انتوا عايزينها، عايزين البصل تحطوه تمام، عايزين طماطم، انا هنا حطيت طماطم والخس. وبعد كده نزلت بقى بالبرجر بقى بتاعي. وبعد كده الجبنه اللي انا عملتها، بصوا هي ما ساحتش قوي يعني، ساحت كده حته بسيطه. وهنا بقى حطيت الخطوه بتاعه العيش، اخر خطوه بقى بتاعه العيش. وهنا بقى بقطعها، بصوا طعمها كان حلو قوي وجوزي كده من جوه، وبجد هتعجبكم. وصدقوني الخطوه بتاعه العيش دي فرقت جدا، يعني فرقت قوي مع البرجر. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وسبسكرايب، وشكرا قوي على متابعتكم.